بسم الله الرحمن الرحيم. سوارتين و5 ليرات ذهب. اوي، تدللني هواية شيخ ماهر. لك انت راح تجيبي لي ولد، شلون ما ادللك؟ اي، على الخير، عبالك صرتي محل ذهب. يلا يلا، استريحي استريحي، انت حامل، ما يصير ما يصير ما يصير تظلين واقفة، مو زين عليك. مخدة. أه، والله مو مخدة. يلا بنتي، جيبي لها مخدة، المرية حامل، خليها ورا ظهرها. اي شيخ. اي عافية، اي صح، وين كنا؟ اميرتي، ايش قال الدكتور؟ أه، قال ولد. ولد، راح يصير عندي ولد، ولد. ايه، وبعد ايش قال؟ قال صار لي 40 سنة دكتور، بحياتي ما شفت هيك طفل سبع وخلوق وشجاع وبطل وحلو، بعمري ما شايف هيك ولد. مو زينة؟ قال يخبل. اي، هيجي قال. ما قال شي يخصني؟ قال صار لي 40 سنة دكتور، بحياتي ما شفت رجال خلى مرية مثلك تصير حامل. شيخ، باوع، هاي صورة ابننا بالسونار. اه شيخي، هذا يشبهك، نسخة منك. تحكي صدق ولك؟ اي والله، باع حواجبه، عيونه وحلقه وخشمه، نسخة منك. ولك انت شلون تشوف حلقه وخشمه؟ هذا بعد بقد البندقه. هاي هيجي يصير، حتى لو ما اشوف حواجبه وعيونه، يعني من ناحية الرجل والايد هم يشبهك انت. هو عنده اثنين وانت هم عندك اثنين، مو؟ اي، دتشوف، مو قلت لك يشبهك؟ اي والله، نسخه من عندي، جونيور ماهر. اي صحيح. لك فكرة، الزم هاي الصورة مال سونار وروح كبرها حتى اعلقها بالغرفة مالتي. يلا يا ابني، بسرعة، استعجل. هالكبر؟ ايه. اي، يلا انا رايح. تمام، لا تلزم. ردت اشوفه يرفس لو بعده. ها، يعني انتو سياح جايين هنا، مو عيني؟ اي، احنا سياح، بغداد كلش حلوة. وايد حلوة. لا تجلسين تتكلمين. هي انت، لا تجلس تطالع على الحريم، ترى والله قسم بالله بيرك طراق بلزق في الارض. طالع سيد، الله يسترك. والله العظيم انت افتهمتني غلط يا شيخ، اني ما حكيت، ما عندي غاية، يعني مجرد اسئلة يعني. بس خلاص عاد، طالع قدامك. اويلي، شنو هاي؟ شوف الرموش، وقعت قلبي. تمام، خلاص وصلنا المكان. صف على اليمين شي، صف صف، يلا. وصلنا، اي، تفضلي يا حضرة الأميرة. يود بيزاتك، يلا من هني، يلا روح. اي صار عقال حياتي. عيني، خلي اقدم لكم الكارت مالتي. ايه، هاك تفضل، انت هم عيني تفضلي. اذا احتاجيتوا تاكسي اتصلوا على الارقام الموجودة اسفل الكارت، ساكون في خدمتكم. تمام، فهمت، ازلف عن وجهي، يلا. يلا، مع السلامة. خلي اشوف ايش كتبت. والله رقم تليفونها 1101. شنو هذا؟ شنو من رقم هذا؟ وين اكو هيك رقم؟ ها، افتهمت، هذا رقم الغرفة، كتبت لي رقم الغرفة. اي، عاد شلون ما تكتب لي رقم الغرفة؟ لك هاي كانها حبتني. اي، وين اكو واحد ما يحبني اني؟ لك علي كمال، شو وياك انت؟ عايف الشغل والعمل ودايح بالشوارع؟ عمو نوري، والله ما تأخرت اني، والله من كثر الشغل العرق ينقط من كل جسمي، تعبت. انت لا تعصب، هسه اني قبل احضر الشاي. لك شلون ما اعصب؟ ما تقول شلون ما اعصب؟ قلنا اذا يتزوج بلكت يصير براسه خير وما فاد. قلنا بلكت يصير عنده طفل ويعقل، هم ما فاد. انت ما تفيد بكل شيء، امشي ولي من قدامي ولي. ولك قبل شوية كنت احصل فلوس مثل الاوادم، هسه اكل رجالي قدام الكل مثل الجهال. ولك الشيطان يقول لي لك با علي كمال، لا تخليني افور واجي اكسر راسك واطيح حظك. واللي ما اريد اشوف چهرتك هسه. ايه كافي عاد، اطردني اذا تريد، يا دوب تنطيني كم فلس وترزلني هم. خلي اقول لك هالشي هم استاذ نوري، انت ما تقدر تطردني، اني استقيل. ايش تقول انت علي كمال؟ شنو تستقيل؟ ولك ابني انت ايش صاير لك؟ باع ترى اذا عفت هالشغل ما تقدر تلقي غير شغل زين. والله حميد حكى الصدق، علي كفال ترى تبقى دايح بالشوارع. بوس ايد عمو نوري واعتذر، والله ما تقدر تلقى شغل هيك، تبقى بالشوارع. انتو تفكرون هيك، خلي اشوف ما القي شغل اني لو القيه. شلون يعني؟ شنو شلون؟ هذا الراتب اللي ينطيني اياه ابوك بشهر اني هسه حصلته ب20 دقيقة. باع. اويني لك انت ايش سويت؟ هاي شلون حصلت هالقد فلوس ب20 دقيقة؟ اقول لك علي كفال ليش ما نتشارك ونكبر الشغل سوية؟ لا تخاف استاذ سنان، هسه ماكو مجال للنصابين، بس يصير مجال اخابرك ارد لك خبر. استاذ نوري نجي عليك هسه، اني راح اجيب فلوس هواية وانت تجي تتوسل تشتغل يمي. باكر شوف. اطلع برا ولك، اطلع ما اريد اشوف جهرتك ولي منا. العفو، انت ما تقدر تطردني، انا اقدر اروح بارادتي. شفتي شلون صاير ادبسز؟ صاير ادبسز. عمو نوري اهدى، ان شاء الله هالغبي ما يفوت نفسه بمشاكل. استاليو اريد احكي وياك بموضوع.